الدرس 7، كيفاش تقدم راسك، presentarsi. اليوم غنتعلموا نجمعوا المعلومات باش نهضروا على راسنا. اولا المعلومات الاساسية في الدفتر. Il nome، سميتي يوسف. Mi chiamo يوسف. Mi chiamo يوسف. بطبيعة الحال انا غتقول الاسم ديالك انت. L'età، عندي 30 عام. Ho 30 anni. Ho 30 anni. هنا استعملنا فعل avere. La nazionalità، انا مغربي. Sono marocchino. Sono marocchino. الا كنتي بنت او امرأة غتقولي marocchina. Sono marocchina. هنا استعملنا فعل essere. La professione، انا شيفور. Sono autista. Sono autista. انا طالب. Sono studente. Sono studente. متشرفين بمعرفتك. Piacere di conoscerti. Piacere di conoscerti. بزاف منكم ديما كيسولوني يوسف باش كتسطر. هاد الماركورات كيعاونوا بزاف في الحفاظه. Questi pennarelli sono fantastici per studiare. لقيتهم ليكم في الي اكسبريس غير باورو، يعني اقل من ثمن قهوة في البار. اللي بغاهم حطيت لكم الرابط في ال profile، Linktree سميتو Pennarelli del Maestro. Ci vediamo alla prossima lezione. Ciao!